مساكم سعيد جميعا. عاملين ايه؟ البرج اللي ورا ده اسمه برج اللؤلؤة، موجود هنا في منطقة حيوية جدا هنا في مطروح، منطقة باب البحر. زي ما انتم شايفينه كده ميدان باب البحر، وهو أول نمرة على المية. في شقة هنا للبيع والإيجار مع أبو جودة، هنبدأ نخش ونصورها ونسيب لكم البيانات والتفاصيل في صندوق الوصف. كمان سعر الشقة هتلاقيه موجود في العنوان، سعر الشقة للبيع هتلاقيه موجود في العنوان، والايجار هتتواصل مع ابو جوده وتعرف الاسعار منه شكلها ايه. لكن في الاول تعالوا كده نبدا وندخل ونشوف الشقه الموجوده هنا شكلها ايه. يلا. العماره فيها اسانسير، بس انت الشقه اللي احنا جايين نصورها في اول دور، يعني مش محتاج اسانسير. تطلع من السلم من هنا اهو من الباب وتدخل على الشقة بتاعتك على طول. نبدأ بقى ندخل الشقة ونوصفها لكم بالتفصيل ونشوف هنشوف فيها ايه. يلا. شقة 115 متر، مساحتها كبيرة مش صغيرة، مفروشة طبعا، البيع بيه العفش والحاجات دي كلها. زي ما شايف بقى هتلاقي بوتاجازك، هتلاقي المطبخ بتاعك مطبخ امريكاني. تعالوا قبل ما نتجه لجزء الاوض نبدأ ندخل للبرندة الأول ونشوف الفيو بتاعها على البحر شكله ازاي. زي ما انتم شايفين كده في قعدات وفي برندة هنا محترمة، وهي بتشوف البحر بالجنب، بس هي شايفة البحر طبعا زي ما انتم شايفينه كده، ورؤية واضحة. انت لو قاعد على الكرسي ده عادي جدا شايف المية، وانت واقف برضو شايف المية، مفيش فيها أدنى أي مشكلة خالص. تعالوا بقى نبدأ ندخل ونشوف باقي الشقة. نبدأ بقى كده ننطلق إلى الجزء الداخلي اللي هو بقى ده المطبخ لسه شايفينه. كمان هنبدأ نخش الشقة 3 أوض. ادي أوضة فيها سريرين ومروحة ودولاب، تمام، وفيها حمامين. ادي حمام كامل، سخانك بدشك كل حاجاتك، وفي حوضك، وادي كمان الحمام التاني، وادي كمان اوضه تانيه فيها سريرين، وكمان فيها دولاب عملاق هنا اهوت. نيجي بقى كمان هنا هنلاقي الاوضه التالته فيها سريرين ودولاب. مساحه هنا حلوه مش صغيره، وسعر كمان الشقه للبيع ما هواش عالي، هتلاقيه موجود في العنوان بتاع الفيديو. كمان الشقه دي متاحه للايجار طول فتره الصيف، طبعا معروفه طبعا منطقه هنا في عماره اول نمره. وكمان ميدان البحر، ميدان باب البحر قدامنا. المنطقه اللي قدامكم دي كلها فيها الخدمات بتاعتك، البيتش باجي من العجل وكل حاجه موجوده هنا اهو، تمام. بس كده ادي كده ادي البحر وادي ميدان باب البحر. ودي كانت جولتنا جوه الشقه دي. الشقه دي موجوده مع ابو جوده. هسيب لكم بياناته وارقام التليفونات الخاصه بيه في صندوق الوصف. كمان في العنوان هتلاقي رقم تليفون ابو جوده، وكمان هتلاقي كل البيانات اللي انت عايز تعرفها عن الشقه. تتواصل معاه لو عايز تأجر. كمان في اكتر من شقه في العماره هنا بتتأجر مع ابو جوده. في الختام بشكركم جزيل الشكر على المتابعه الجميله دي، وانا رب اشوفكم سعداء دايما وفي افضل حال، مطروح مبسوطين وفيها كل سنه متجمعين. كان معاكم موندي مطروح، مع السلامه.